السلام عليكم خوتي خواتاتي، يعني رجعت تاني بعد الغياب طويل باش نشارك معكم فيديوهاتي اللي نتمنى يلقاكم في احسن وقت وفي صحة جيدة ان شاء الله. لكن قبل ما نبدا معكم الجديد ديالي، هذا الفيديو بغيت نوصل فيه واحد ال message وواحد الطلب. ال message كالتالي: الناس اللي عندهم القنوات في اليوتيوب بحالي وما عارفينش هاد المشكل، بغيت نوصل لكم واحد ال message باللي الناس اللي كيغيبوا على القنوات ديالهم مده 6 شهور ما فوق ذلك راه كيتحبسوا عليهم الارباح، وكتصيفط لك شركة ديال اليوتيوب message كطالبك ب 4000 ساعة من جديد وعاد تفعل القناة ورجعوا لها الارباح ديالها. انا غبت على القناة ديالي مده 6 شهور ما فوق، ولقيت ال message وصلني بلي خاصني 4000 ساعة تاني من جديد عاد تفعل القناة ورجعوا لها تاني الارباح ديالها. لهذا الناس اللي خدامين على القنوات ديالهم حتى تفعلوا وكتربحوا فيهم خاصكم تخدموا عليهم وما ديروش الخطر اللي درت انايا. اما بالنسبة للطلب، كان طلب الناس اللي تابعيني وكيشاهدوا ديما الفيديوهات ديالي، الله يجازيكم بخير. اول مرة كنطلبكم اللي تحط عنده شي فيديو ديالي واللي تلاقى مع الفيديو ديالي في اليوتيوب، كنطالبكم انكم تفعلوا مع الفيديوهات ديالي وتحطوا لي شي تعليق زوين وتحطوا لي الاعجاب وتنشروه مع الاحباب ديالكم والاصدقاء باش نرجع هاد 4000 ساعة تاني وتفعل لي قناتي، لان بكم باش طلعت هاد القناة وبكم باش كانت تفعلات. انا اللي ما خدمتش عليها، انا اللي غبت عليها بظروف خاصة. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، والناس اللي غادي يقدروا هذا الموقف هذا وهذا الطلب هذا، كنتمنى لكم التوفيق والنجاح، وكل واحد اللي يوفقه وكل واحد اللي يسهل عليه. وشكرا لكم جزيلا على هذا المجهود اللي غادي ديروا تاني معايا، لان عرفتكم ان غادي تطلعوا ليا تاني 4000 ساعة في اقرب وقت. بالمجهود ديالكم كنت وصلت، والله يجزيكم بخير. شكرا وفرجه ممتعة للجميع.